Hallo schön, hier ist Frau Nora. Willkommen in meinem Kanal. أهلا بيكم في قناتي وفي فيديو جديد من سلسلة يلا نتكلم ألماني. موضوعنا النهاردة هيكون دي جيترينك عن المشروبات. خلينا الأول نعرف بعض المشروبات بالألماني، وبعد كده هنتعلم مع بعض ايه الأسئلة اللي ممكن تتسأل لي وايه الإجابات اللي ممكن أجاوبها، وبعد كده أخيرا هنشوف مع بعض هنعمل ايه. خلينا نمشي خطوة بخطوة. أول حاجة عندي دير تي. دير تي الشاي. الشاي تي. تي der Kräutertee. der Kräutertee. Kräutertee هو شاي الأعشاب. Kräutertee. der Grüntee. der Grüntee الشاي الأخضر. der Kaffee. der Kaffee. der Saft. der Saft. der Apfelsaft. طيب زفت يا جماعة يعني عصير. كافيه اللي هي القهوة. زفت عصير. دير أبفل زفت عصير التفاح. أبفل زفت عصير التفاح. دير أورانجن زفت. دير أورانجن زفت عصير البرتقال. دير أوبست زفت. دير أوبست زفت عصير الفواكه. طيب يبقى احنا كده اخدنا بالنا من ملحوظه صغيره، ان انا اي عصير عايزه اقوله بقول الفاكهه، يعني مثلا تفاح ابفل زفت يبقى عصير تفاح، عصير برتقال، عصير فواكه، وهكذا. تمام. عندي das Wasser ميه. das Wasser انا بكررها مرتين عشان انت اصول اول مره بتسمعني، تاني مره بتكرر معايا. das Mineralwasser. das Mineralwasser. Mineralwasser هي الميه المعدنيه، لكن Wasser هي الميه العاديه. Mineralwasser. طيب das Bier البيره. das Bier. die Kohle. die Kohle الكوكاكولا. دي ليموناد. دي ليموناد. دي ليموناد الليمون، عصير الليمون. دي ميلش. دي ميلش لبن. طيب وبكده نكون اخدنا اغلب المشروبات اللي انا لازم اكون عارفها لو انا حابب اتكلم مع حد عن هذا الموضوع، وهو موضوع المشروبات. طيب ايه بقى الاسئله اللي ممكن تتسال لي وازاي اجاوب عليها؟ وهو ده الجزء الثاني من الفيديو بتاعنا النهارده. فراجن اسئله. طيب زي ما انتم شايفين كده انا عامله سؤال والاجابه باللون الاحمر. يعني مثلا انا ممكن، احنا عارفين طبعا في اللغه الالمانيه ان انا كل سؤال ممكن اساله بصيغه احترام، صيغة رسمية أو صيغة غير رسمية. طيب الصيغة الرسمية هي اللي بستخدم فيها زي بفكرك، والصيغة الغير رسمية اللي هي بتبقى بين الأصدقاء بستخدم فيها دو، وما بنساش أصرف الفعل مع دو. طيب خلينا نقرأ. Was trinken Sie gerne؟ مرة كمان. Was trinken Sie gerne؟ طيب Was trinkst du gerne? Was trinkst du gerne? الرد هنا بيكون ich trinke gerne. ich trinke gerne. ممكن نختار اي مشروب من اللي احنا نستخدمهم فوق. يعني مثلا انا هقول ich trinke gerne einen Apfelsaft عصير تفاح. und du وانت ترد تقول ich trinke gerne، وتقول المشروب اللي انت بتحبه من الكلمات اللي احنا لسه متعلمينها. طيب نيجي للسؤال التاني وهو بيقول لي was möchten Sie gerne? Was möchten Sie gerne?
يعني تحبي تاخدي ايه؟ was ماذا؟ möchten ترغبي Sie حضرتك gerne أو was möchtest du gerne was möchtest du gerne طيب الرد هنا بيكون ich möchte gerne ich möchte gerne eine Tasse Kaffee eine Tasse Kaffee يعني أنا عايزة فنجان قهوة ich möchte gerne eine Tasse Kaffee أو أنا عايزة أقول كوباية عصير برتقال هقول ich möchte gerne ein Glas Orangensaft ich möchte gerne ein Glas Orangensaft عايزة كوباية عصير برتقال. طيب السؤال الثالث وهو بيبقى سؤال بيترد عليه يا بيا يا ناين يعني سؤال بهل فبيترد عليه يا بنعم يا لا. السؤال عندي هنا بيقول لي mögen Sie Bier mögen Sie Bier هل حضرتك بتحبي البيرة؟ يا ich mag Bier أيوة أنا بحبها يا ich mag Bier. السؤال الرابع معانا وهو بيقول لك trinkst du gerne kalte Milch trinkst du تشرب انت gerne بتحب تشرب انت kalte Milch لبن ساقع kalt يعني ساقع ودي اسمها نهاية صفة ايه طيب وليها شرح قواعدي تمام بس خلينا بس دلوقتي ما نتطرقش للقواعد دلوقتي احنا دلوقتي بنتعلم ازاي نعرف نتكلم فبشوف الاسئله اللي ممكن تتسالي عن الموضوع ده وازاي اللي انا ارد عليها وبحفظ الاسئله بالاجابات. طبعا اللغه مش حفظ ولكن الجمل بتساعدني ان انا اعرف اتكلم تمام لحد ما اتمكن ان انا اعمل الجمل دي لوحدي. Trinkst du gerne kalte Milch? Nein, ich trinke nicht gerne kalte Milch. Nein, ich trinke nicht gerne kalte Milch. Nein, ich trinke nicht gerne kalte Milch. ما بحبش اشرب اللبن الساقع. طيب Nummer 5 رقم 5 Trinkst du gerne Apfelsaft? Trinkst du gerne Apfelsaft? تحب تشرب عصير تفاح؟ Ja, ich trinke gerne Apfelsaft. Ja, ich trinke gerne Apfelsaft. اخد بالي لما حد بيسألني حاجة بتبدأ بفعل فده بيكون سؤال بهل ولازم يا رد يا بنعم اللي هي يا او لا اللي هي nein auf Deutsch بالألماني. Ja, ich trinke gerne Apfelsaft. طيب السؤال السادس بيقول لي mögen Sie Cola بتحبي الكولا الكوكاكولا يعني mögen Sie Cola nein ich mag nicht Cola طيب magst du gerne Obstsaft magst du gerne Obstsaft ja ich mag gerne Obstsaft ja ich mag gerne Obstsaft هو هنا بس nein ich mag nicht أصول بس في حاجة ناقصة دي كولا دي كولا تمام ده بقى الهاوس اوف جاب بتاعك وهو الواجب بتاعك عليك انك تجاوب عليه جاوب عليه في الكومنت او جاوبه وممكن تبعت لي الاجابه بتاعتك في ايميل الايميل ادرس بتاعي بتلاقيه على القناه بتاعتي ممكن تبعت لي تسالني اي حاجه انت عاوزها وتحل طبعا الواجب وتبعته لي وهرد عليك على طول واقول لك صح او اي حد من التيم عندي هيرد عليك. طيب السؤال بتاعي او السؤال بتاع الهاوس اوف جاب الواجب بتاعنا اسمه trinken Sie gern Kräutertee trinken Sie gern Kräutertee بتحب تشرب شاي الاعشاب منتظره ردك. طيب وبكده نكون اخدنا الكلمات اللي انا محتاجه اكون عارفها عشان اعرف اتكلم على موضوع المشروبات دي ترينكه وكمان عرفنا ايه اغلب الاسئله اللي ممكن تتسال لي على الموضوع دوت وايه الاجابات اللي اصول اجاوبها. ودلوقتي يجي وقت ايه وقت المحادثه. انا دلوقتي قاعد في مطعم وبتكلم عن المشروبات هتكلم هقول ايه فعشان كده عملت لكم
rollen spielen يعني تلاعب الأدوار، كل واحد اخد دور. أنيا ومارك. تمام. أنا هقرأ لكم الديالوج مرة واحدة، بعد كده هترجمه، وآخر مرة أنا هلعب دور أنيا وأنت هتلعب دور مارك. ماشي؟ مستعد؟ يلا بينا. Dialog im Restaurant مطعم über die Getränke عن المشروبات. الديالوج بتاعنا عن ايه؟ المشروبات. فين المكان اللي احنا فيه في المطعم. طيب أنيا ومارك. أنيا بتقول was möchten Sie trinken؟ حابب تشرب ايه؟ فراح مارك قال لها ich möchte gerne eine Glasse Orangensaft und du؟ أنا عاوز أشرب كوباية عصير برتقال، وأنتي؟ راحت أنيا قالت له ich möchte gerne einen Grüntee haben. أنا عايزة أشرب شاي أخضر. فراح مارك رد der Grüntee mag ich überhaupt nicht. أنا ما بحبش الشاي الأخضر خالص. أنا معاه أتفق معاه. طيب أنيا قالت wirklich حقا aber er ist sehr gut für unsere Gesundheit. ولكن هو كويس جدا لصحتنا. فراح مارك قال لها ja ich weiß أنا عارف aber leider trinke ich nicht so gern. ولكن أنا ما بحبش أشربه. تمام؟ طيب مرة كمان أنا دلوقتي قريته وترجمته، هبدأ إن أنا أقرأ وأنت أصول ترد بمارك. Anja was möchten Sie trinken؟ مارك تمام برافو. Anja ich möchte gerne einen Grüntee haben. Mark Anja wirklich aber er ist sehr gut für unsere Gesundheit. Mark تمام. برافو جدا جدا جدا. وبكده نكون اتعلمنا. لو انا دلوقتي بقى حد بيسالني هرد عليه ازاي، لو حد حصل وفتحت حوار مع حد عن المشروبات اللي بحبها برضو هعرف ازاي ان انا ارد واساله واعمل محادثه عن الموضوع دوت. طيب ودلوقتي ده الواجب بتاعك، انا وانت هنعمل مع بعض محادثه. هبدا اسالك، نورة هتبدا تقولك was möchten Sie gern trinken؟ طبعا اختار المشروب اللي انت بتحبه من اللي فوق، ولو في مشروب انت بتحبه هو مش مكتوب اسمه بالالماني ممكن تكتب لي باللغه العربيه او باللغه الانجليزيه، وانا هقول لك ده اسمه ايه بالالماني عشان تعرف انك تتكلم. حاول وانت دايما بتتعلم اللغه انك تحاول لما تتكلم في اي موضوع تعبر عن نفسك، تتكلم عن نفسك. يعني مش محتاج تقول انا مثلا بحب اللبن عشان انا حافظ كلمه لبن يعني ميلش وانا اصلا بكرهه. لا انا مش حابه كده خالص. انت لازم تبقى مستمتع وانت بتحب اللغه عشان تعرف تكمل فيها. المهم هتبدا تقول لي المشروب اللي انت بتحبه هنا، وهقول لك وتقول لي اندو. راحت نورة رد عليك قالت لك ايش مش تجان ein Tasse كافيه، عايزه كوبايه فنجان قهوه. mögen Sie gern كافيه، بتحب القهوه. شوف انت بقى هترد وتقول ايه. فاحنا كده عندنا هاوس اوف كابن 2 هاوس اوف كابن. الاولاني هو عباره عن سؤال فوق ولازم ترد عليه يا بيا يا بناين يا يا لا، والتاني هو عباره عن محادثه بيني وبينك محتاجة منك انك برضو ترد عليها. اقدر اقول لك دلوقتي تشوس اون بس بالد، اشوفكم قريبا في فيديو جديد.